السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل ملاح، صحتكم مليحة يا ربي، ان شاء الله تكونوا مهنيين ويكون ال moral تاعكم طالع لل plafond. علاش لا، على حاب البعث. كيما شفتوا البنات في عنوان la vidéo، راح نبارطاجي معكم les délices تاع ال Ferrero Rocher بابسط طريقه، ابسط مكونات، يقطع كمية كبيرة. ان شاء الله كامل تنجحوا فيه باذن الله. راح نوريكم كامل les étapes اللي درتهم، وقلت لكم اسهل من هكا يا بنات ما كاش. ان شاء الله البنات تسيوه ويعجبكم، وتعطوا لي رايكم في les commentaires ولا بعثوا لي sur Facebook. وحبيت نقول ثاني مرحبا بالخياتي العزاز اللي راهم انضموا للقناة جدد، راكم منورين حبوباتي، ان شاء الله تستفادوا منا. شوفوا لهنا حبوباتي، راح نبداو بالوصفة تاعنا واش نحتاجو كامل فيها. عندي لهنا البنات 250 غرام تاع la margarine بحرارة الغرفة، يعني ما تحطيهاش في الفريجيدار ولا تجبديها تخدمي بها، يعني حطيها في ال potager تاعك، يعني تتلقى روحها شوية، من بعد نبداو نخدموا بها على بركة الله. واش راح نضيف لها يا البنات؟ راح نضيف لها زوج حبات تاع بيض يكونوا كاملين. درت لها ملعقة كبيرة تاع الزيت، ودرت لها ملعقة كبيرة تاع الكاكاو البني. ولا هنا يا البنات عندي كاس تاع la maïzena، الكاس الجزائري، اي دار تلقاو هذا الكاس. الا ما عندكش الكاس هذا قولي لجارتك، قولي لعمتك، قولي ما نعرفش شكون، قولها مديلي الكاس الجزائري المعروف. هاوليك يا البنات درت كاس، ودرت حوالي البنات كاس ناقص زوج اصابع تاع السكر الناعم. لهنا طلعتهم شوفوا مليح بال batteur، تقدري تستعملي يدك، l'essentiel لازم يتجانسوا مليح المكونات مع بعضهم. ولهنا عندي 6 حبات تاع gaufrette يا البنات بذوق الشوكولا، فتتهم غير هكا بيديا. ورحت ضفت لهنا كاس تاع الفارينه تكون مغربل، وزدت الكاس الثاني البنات نفس الكاس اللي كينا به يعني السكر الناعم و la maïzena راح نكيلو به الفارينه. درت قلت لكم زوج كيسان، ودرت حوالي رشه تاع خميره كيميائية ولا غير هكا على راس الملعقه الصغيرة هكا، غير شوية تاع الخميره الكيميائية. البنات لهنايا خلطت شوية هكا ب spatule، من بعد نبداو نستعملو يدينا. شوفوا تبداو البنات تجمعوا فيها غير بالاصابع اليد، ما تعجنوهاش يا البنات. كاين بزاف اخوات يعني نشوفهم في الفيسبوك تجمع، يعني تقول لك علاش جاني الحلوة تاعي جات صغاره، يعني حبه دير طابع كبير بصح تلقى حبه صغيرة، ما ينجح لهاش الكاطو. البنات لازم العجينة تاع الحلوة تتلم غير بالاصابع ما تتعجنش. شوفوا كيفاش تجي طرية، يعني بعد ما ضفت زوج كيسان زدت ضفت حوالي ربع كاس. شوفوا كيفاش هذا الكاس الثالث درت منه غير شوية برك، وراح تحصلوا على عجينه تكون طرية ما تكونش تتلاصق في اليد. بعد ما جمعتها حبيباتي الغاليات قسمتها على 4. نبداو نستعملو غير بشوية، الاخر درتو في الفريجيدار. شوفوا راح نوريكم هادو هما les moules اللي استعملتهم، ما يكونوش عاليين بزاف. هاوليك يتباعوا البنات، كاين تاع الحديد هادو وكاين تاع السيليكون. نجيب كمية من العجينة وندخلها كامل هكا مليح في هذاك ال moule، نمشيها بصبعي كما شفتوا، ونبداو ندوروا ال moule وراكي تدوري يعني العجينة من الداخل، ومن بعد هذيك الزيادة نحوهم بالموس. اسهل من هكا ما كاش يا البنات. يعني ان شاء الله نكون وصلت لكم يعني الفكرة مليح. لهنا وزنت لكم يا البنات باش تعرفوا بالتقريب شحال عندنا. لهنا 19 غرام. شوفوا تكملوا كامل تعمروا الكمية في هاد les moules تاعكم، تحطوهم يطيبوا في الفرن مسخن على 180 درجه حبيباتي العزاز. كي تشوفوهم جوغ داو اللون هكا شوية برك مطروفه وتغير اللون تاعهم، راح تنحوهم تخلوهم يبردوا شوية وديموليهم، يعني تنحيهم من ال moule تاعك باش هكا تفادي انه يتكسروا لك. Voilà البنات، بعد ما طابولي كامل، لهنا عندي جبت هاد la كريمة البندق المحمص، بزاف بنينه يا البنات، راح تعطي واحد النكهه بزاف شابه في الكاطو تاعكم. شوفوا كاين كامل الاحجام من الصغيرة كامل للكبيره، انتي ودراهمك حبيبتي الغاليه، ما تكلفيش روحك يعني فوق طاقتك. Voilà حبيباتي، درت حوالي ملعقة صغيرة تاع هاد الكريمة البندق كطبقه اولى. شوفوا البنات، يجي بزاف présentable، عفوا، يجي يحمر الوجه، يجي بزاف هايل، يصلح في الخطوبات، يصلح في المناسبات. هاوليك جاي ان شاء الله الفرحة تاع ال bac وال BEM، ان شاء الله ديروه ويتحمر لكم وجهكم مع ضيافكم، يتقدم مع العصير يا البنات. شوفوا كيفاش. بعد طبقه ثانية درت اللوز، راح يعطي واحد القرمشه بزاف هايلة في الكاطو تاعكم. ولهنا عندي الحشوه الثالثة البنات. للاسف كنحس بلي راني نصور، بصح هو ما كانش يصور لي، بصح نقول لكم يعني واش درت فيها. درت البنات كاس تاع ال gaufrette بذوق الشوكولا، درت كاس تاع كاطو بذوق الشوكولا اي نوع عندك، درت البنات كاس تاع كنافه يعني تاع القطايف محمصين او يتباع واجد، ولا تقدري تحمصيها في شوية تاع الزبدة يدو لون هكايا doré ومن بعد تنحيهم. ولميت البنات ب chocolat à tartiner، يعني شوكولا للطلاء، راح تحصلي هكا كيما وريت لكم على حشوه تكون طرية ما تكونش ناشفة. ومن بعد لهنا جبت هكا ملعقة صغيرة يا البنات وبديت ندير ونليسي en même temps، باش من بعد كي نقلاصو بالشوكولا ما تدخليش في الوسط. Voilà، نكمل كامل الحبات حبيباتي الغاليات بنفس الطريقة كيما شفتوا. ومن بعد لهنا ذوبت شوكولا تاع ال glaçage في حمام مريم، ولا هنا نضيفوا لها حوالي كاس تاع مكسرات يكونوا محمصين ومرحيين في الخشين، ما ديرهمش رقاق، لازم يكونوا خشان باش كي تقلاصيو بهم راح يبانوا في الحبة من الفوق، وثاني يعطوا قرمشه وبنه للحلوه تاعكم. شوفوا كيف حبيباتي بزاف سهلين، نقلاصيهم كامل ونخليهم ينشفوا. شوفوا بعد ما نشفوا لي، ومن بعد البنات نجيبوا هاد le papier doré، هاوليك كيفاش داير هكا، تجي يعني ورقة كبيرة هكا يدير 45,000. عنده البنات جهة في ال doré وجهه في l'argenté، يعني جهة في الفضي وجهه في الذهبي. راح نحتاجو حنا الجهة تاع الذهبي هذه. شوفوا كيفاش قطعته على 4. هاوليك حبيباتي الغاليات. ومن بعد تروحي تجيبي الحبة تاعك تاع الكاط والله الله، وتحطيها لي في هذاك le papier doré ودوري كامل هكا عليه. اسهل هكا ما كاش يا البنات، قلت لكم يجي بزاف présentable، يجي بنين، يجي البنات كيما يقولوا يحمر الوجه. هذا جديدة، تقديم جديد، عطيت لكم كامل التفاصيل كيفاش ديروه، كيفاش تنجحوا فيه، بزاف ساهل باذن الله تجربوه كامل وكامل ينجح لكم وتولوا تعتمدوه. راهو جاي العيد الكبير ان شاء الله، تقدميه مع غازوز مع jus، الله الله هاي خفيف ظريف يا البنات. يوجد يا ربي في 20 دقيقة، ماكش حيشد لك اليد ولا. هنا راح نوريكم الكريات هادوك اللي من الفوق كيفاش خدمتهم. كنت جبت حبه تاع بندق، غلفت بهذيك الحشوه الثالثة اللي بقات لنا البنات، بقات لي قلت ما نرميهاش ندير بها هكا des boules. جاو بزاف شابين وبنان. كنت درتو في العيد ديال البنات وعاودتو على كما يقولوا على سواد عيونكم، على pardon كاين العين الزرقاء والعين الخضراء يتبع فيا ما شاء الله على البوبيات تاعي. قلت لكم عاودتو، بصح هاد الخضراء درت له حبه بندق من الداخل، جاي واحد ال goût بزاف شباب. ولا هنا خواتاتي العزاز راح نعطي لكم يعني سر باش ينجح لكم transfert. كاين بزاف خواتاتي نشوفهم في les groupes تاع فيسبوك تقول لك ما خرجليش transfert، دير هكا تخرج الشوكولا كيما حطيت الشوكولا تخرج لها، بصح هذيك الكتبة l'écriture هذه ما تخرجلهاش في الشوكولا. اختي العزيزة لازم ديري شوكولا تاعك تكون سخونة، يعني تخرجيها من le bain-marie، يعني من حمام مريم تروحي ديريها directe في ال transfert تاعك. تقدروا تضيفوا لها البنات ملعقة تاع الزيت، انا ضفت لها ملعقة تاع الزيت هكا، ومن بعد ديرها في ال congélateur يعني في الفريجيدير من الفوقه، تحطيها تجمد يا ربي 3 دقائق وتنحيها. شوفوا كيفاش البنات كيفاش جا، هاوليك لمسه هكا شابه. هاوليك تاع البنات transfert تاع ال Ferrero Rocher، تلقاوه اللي يبيعوا دوزان تاع الحلوى. voilà البنات، خرجت لي هذيك الكتيبة كيما كاينه في transfert، حاجة البنات ما تبدلت فيها. حطيتهم البنات فوق هذيك la boule الصغيرة اللي حشيناها بحبه بندق محمص. شوفوا كيفاش جا ما شاء الله حبيباتي، ان شاء الله كامل تسيوه وكامل ينجح لكم، كامل تزخوا على حبابكم. قول لهم هاوليك جديد حبيبتي، و partagez البنات، partagez le max de partage، copiez le lien و partagez لحباباتك. voilà البنات، هكايا قدمتوه، هاولي كيفاش جا ما شاء الله. ان شاء الله كامل تسيوه وينجح لكم. ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner وتفعلوا surtout الجرس باش يلحقكم كامل جديد تاع القناة. تبقاو على خير خياتي العزاز، ان شاء الله نلاقيكم في فيديو جديد وانتم بكامل صحتكم وتكونوا مهنيين. الى الملتقى ان شاء الله.